أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله.